وهبه يا واهب النعم. أنت العليم أنت العليم أنت العليم إلهي والقضاء قدري. فمن وبارك وتب إني لذو عجب. فقد أمرت بأن ندعوك يا سندي وقد وعدت أجبنا ذا العطاء العليم. يا من خلقت الورى من ظلمة العدم. يا ذا البقاء والغنى والجود والكرم. يا عالم الغيب يا من لا شريك له. يا ذا العطاء والهدايا بارك النسب. يسر لي سيري يا مولاي مكرمة والعفو في ديني والغفران للأمل. يسر لي سيري يا مولاي مكرمة والعفو في ديني والغفران للأمل. يسر لي سيري يا مولاي مكرمة والعفو في ديني والغفران للأمل. أنت العليم أنت العليم أنت العليم إلهي والقضاء قدري. فمن وبارك وتب إني لذو عجب. أدعوك بالذات والأسماء أجمعين كذا الصفات وما في لوحي والقلم. يا من خلقت الورى من ظلمة العدم. يا ذا البقاء والغنى والجود والكرم. يا عالم الغيب يا من لا شريك له. يا ذا العطاء والهدايا بارك النسب. أنت استر الحال مني دائما أبدا وفي الإقامة والترحال للحرم. أنت استر الحال مني دائما أبدا وفي الإقامة والترحال للحرم. أنت استر الحال مني دائما أبدا وفي الإقامة والترحال للحرم. أنت العليم أنت العليم أنت العليم إلهي والقضاء قدري. فمن وبارك وتب إني لذو عجب. ثم الصلاة على المختار سيدنا محمد خير خلق الله كلهم والآل والصحب ما غنت مطوقات أو ما حدث باني بالندم. يا من خلقت الورى من ظلمة العدم. يا ذا البقاء والغنى والجود والكرم. يا عالم الغيب يا من لا شريك له.
يا
يسر لسيري يا مولاي مكرمة، والعفو في الدين والغفران للأمام. أنت العليم أنت العليم أنت العليم إلهي، والقضاء قدري. فمن وبارك وتب إني لذو عشاني، أدعوك بالذات والأسماء أجمعين، كذا الصفات وما في اللوح والقلم. يا من خلقت الورى من ظلمة العدم، يا ذا البقاء والغنى والجود والكرم، يا عالم الغيب يا من لا شريك له، يا ذا العطاء والندى أن تستر الحال مني دائما أبدا، وفي الإقامة والترحال للحرم. أن تستر الحال مني دائما أبدا، وفي الإقامة والترحال للحرم. أن تستر الحال مني دائما أبدا، وفي الإقامة والترحال للحرم. أنت العليم أنت العليم أنت العليم إلهي، والقضاء قدري. فمن وبارك وتب إني لذو عجمي. ثم الصلاة على المختار سيدنا محمد، خير خلق الله كلهم، والآل والصحب ما غنت مطوقات أو ما حدث. يا من خلقت الورى من ظلمة العدم، يا ذا البقاء والغنى والجود والكرم، يا عالم الغيب يا من لا شريك له، يا ذا العطاء والندى بارك النسب. ثم الصلاة على المختار سيدنا محمد